نعرضها قبل العيد، لان مثل ما تشوفون المخزن مهوس وكله تراب. اليوم جايبين لكم بضاعة كلش حلوة وببلاش وجديدة. عندنا هاي اول شيء جنطه كل قطعتين ب 5000. قطعتين هاي. قطعتين ب5 للمعامل بيها مجال. عندنا هاي الروله for you وروله مال قناع غنية عن التعريف. قطعتين ب 2000. لصقات. لاصق مال ابط مال مانع تعرق. هذا القطعة 1000 دينار. يلا. عندنا هاي الاظافر. الاظافر نور العزاوي. هذا الشريط كلها الوان حلوة وجيلاتينيه. 30 اظفر بيه وجوال لاصقات مالته كلها ب 3000 دينار، يعني ثلاثة يقدرون يلبسونها. عندنا هاي العود شمع. عود اذن 100 قطعه ب 2000 دينار. يلا هذا عطر ببادر طقه خلينا نشوفه. قطعه ب 1500 دينار، قطعه ب 1500. عطر ببادر. هاي الاغراض كلها متوفرة بمجمع فيض المرتضى. رايهم بارك. عندك هاي مخمريات. مخمريات هم اشكالها جتنا كلها. عوف عوف افتح غيرها. هذا القلم شفه الزبالة هم وصلنا هم عرض هاي لمدة يومين 2.5 فقط، كمية وصلتنا. set كامل 2.5. كل اثنين ب5. رايهم بعد شنو عندك؟ عندك هاي صابون الكبسولة. صابون الكبسولة فيتامين سي تجي من سولاجي. هذا اللون الثاني. قطعة 1500 لونين. هذا TTX الشكل الجديد. الشكل الجديوالاصلي ابو الباركود. ابو الباركود الاصلي ابو الكاف مال الضمان ب 4000 دينار. بكجات تعلم هذا. هذا الظل الموربي. ظل موربي. لحظة الوانه. ظل موربي. سعر 4000 دينار 88 لون. هذا package العروسة. package العروسة ب 7000 دينار ثلاث قطع. هاي جوا ظلال صغير. الله يا اخي شوفوا. طبعا هاي الموديلات كلها حديثه. هذا السعر مالته 2.5 فقط. 2.5 فقط هذا الظلال. الوانه تخبل. كل هذا ب 2.5. كل هذا ب 2.5. هاي العروض لمدة يومين بعد. راويهم. فرشه باند ب 1000 دينار. بعدها هذا الجهاز والشمع والرول. افتح لي ترى جهاز افتح طلع الشمع مالته هاي شوفوا. جهاز وشمع ورول هم متوفر من جديد ب 6000 دينار. سعر ال package كله ب 6000 دينار. طبعا شنو هاي؟ package baby powder شكل الجديد. شكل جديد ب 6000 دينار عرض لمدة يومين. حمام المغربي. السلام عليكم. سلام. زين ما مساجات عندكم هذا صغير على الشحن؟ لا والله ما عندنا. حمام مغربي القطعة ب 4000 دينار. راويهم بعد شنو. راويهم شو. عطور ميني كل اشكالها توفرت عندنا. عطور الميني كل الاشكال. سعر رجالي. سعر رجالي. سعر القطعة كل اربع قطع ب 5000 دينار. جل الصبار. جل الصبار القطعة ب 1000 دينار. package مرطب للايد وللبشره 5 قطع ب 2000 دينار. package كروز 2000 دينار، قطعتين ب 2000 دينار. هاي العروض وهي مجمع الفيض. هاي السبلاشات. سبلاشات زارة كلها توفرت عندنا وعطر زارة كلها توفرت. splash المعطر سعر القطعة 2000 دينار. اذا تاخذين ثلاث قطع ب 5000 دينار. package baby powder رباعي كروز ماركة كروز. هاي شوفوا كروز الأصلية أبو الفسفورة. سعر القطعة 8000 ب 7000 دينار لكم. يلا العرض الجديد بعد ايش عندنا راويكم. package baby powder ثلاثي ب 6000 دينار. عطور شعار كل شيء متوفر عندنا إن شاء الله. كل هذا متوفر بمجمع فيض المرتضى. عندنا بعد بضاعة هواي إن شاء الله اليوم. زورونا راح تشوفون هواي شغلات جديدة وحلوة وصلتنا. طبعا وصلتنا بضاعة كاملة كاملة. شغلات ببلاش.